اللهم إنا نسألك في العمر بركة، وفي الدين زيادة، وفي الطاعة ثباتا، ومن المعصية بعدا، ومن النار بعدا، ومن الجنة قربا، ومن النبي حشرا. نسألك يا ربنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. ونسألك يا ربنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، وتقبل اللهم منا دعاءنا. وصل يا ربنا على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.